اكس للبيع من مراكش فيه 107 بحال ديما. شوف عندي نشرح من الريح، غنحط لك الثمن هو الاول 115 مليون بالفراش ديالو اخر ثمن. تفضل معايا مولاي. انت ملي كنقول لك راه باقي جديد، راه باقي جديد. انت عندك العود ديال الشوك، عندك الرخام، ال volet بلوس من الفوق للتحت، بقاو معايا حتى الاخر. عندك الصالون، عندك مكيف ياك، عندك مصعد. شوف الكوزينة هي هادي، machine à laver، هذا العود تاع الشوك، الكرانيت، الفران، الثلاجة، النشار، ال chauffe-eau بروش ياك. مطبخ رائع بعدا كبير ما شاء الله. نوريكم الطابق العلوي. هذا اخوان غير résidence R+2، ما كاينش بزاف تاع البنايات R+2. الحمام، عندك هاد coiffeuse. كنحاول ندير فيديو بشوية باش اي حاجة شاف الفيديو قول لي اختي، بحال دابا دخلتي هاد مول الدار لقيتي هاد الشمع، قول لي اختي هاد الشمع هذا لقيته في الفيديو خصني ناخذو ديال المصداقية. الحمام هو هذا. نوريكم الاخوان الطابق العلوي، كتشوف طالع فوق الرخام. خاصو غير triage بحال دابا هنايا كان شي spot غتجي مع الطابلو واعر، كاين les spots خاصو غير بيلات وصافي. ها انت الشوك علاش طالع، عندك الباركي في الارض، عندك الكرسي الرائع، طابلو. شوف تبارك الله الحمام ياك. غرفة النوم الأولى هي هادي ياك، وهنا غرفة النوم الرئيسية. تما كاين pré-installation de la clim، وعندك حتى les placards. نوريك حتى الواجهة الخارجية. بزاف ديال الإخوان تيقول لي ورينا الواجهة الخارجية. هانت شانت R+2، R+2 موقع تاركة شي كالما الإخوان. أعانكم الله، أحبكم في الله، نعاونكم.